نديرلكم الدواء ديال السعلة ديال الكعبة. ها هو غنديرو شوية الحامض هنايا وشوية ديال الليمون نعملو هاد الشي هكا. انا خوتي غنضيف عليها شويه ديال العسل ها هو العسل ها هكا. انا غنضيف عليها شويه ديال الماء سخون باش يتسلق داك المشروب. هاهما خوتاتي ها هو كي جا، وان شاء الله نخليه يطلق وديك الساعه ونشربوه. وكنتمنى الشفاء للجميع. الترويحه ما خلات حتى شي واحد. يلا الله يعاون. خليه حتى يطلق مزيان ديك الساعه وشربوه بالصحه والراحه والشفاء للجميع. يلا نخليكم غير الليمون والحامض والعسل، واللي بغى يدير القرفه اللي كتعجبو القرفه يديرها. بحال دابا القرفه ما كتصلحش للمريض الطونسيون، ما صحاب الضغط ما كتصلح لهم، باش كطلع لهم الضغط. داكشي علاش يلا انا كتعجبني، ولكن ما عنديش ما درتهاش.